pardon me mate. ايه خد تعال يا معلم في انت ايه؟ قلت ايه؟ قلت لك pardon me mate. ايه مالك؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ مفيش حاجه اسمها كده. ما انت لما حد بيخبطك وانت بعدي بتقول له pardon me mate. لا لا احترام لا. يعني. لما حد يخبطك تقول له excuse me buddy. اقول له ايه؟ excuse me buddy. لازم اقول له باري؟ ليه يا باري؟ لازم هو ده ليه يا الامريكان، صاحبي؟ هو ده الامريكان. طب انا مش هلدغ صحيح؟ لازم تقول excuse me buddy، ده الصح يا معلم. حتى لو انا مش هلدغ؟ حتى لو انت مش هلدغ يا صاحبي، ده الصح. see you later man. خد ايه ده خد تعالى هنا. لا حول انت قلت ايه؟ ولا قوة. ايه يا حبيبي في ايه يا بابا؟ ايه اللي انت قلته ده؟ قلت لك see you later. اسمهاش كده مبدئيا، اسمها see you later. ايه later؟ ليه later؟ هو ده الصح، هو ده الصح، انا بعلمك، هو ده الصح. يعني يا لازم اقول later؟ لازم تقول later مش later. no props at all. خد تعالى انت يومك مش معدي النهارده. تعالى بس تعالى. النيلة. ايه اللي انت قلته ده؟ دي بقى معروفة. قلت لك no props at all يعني no problem. اسمها no problem. ايه؟ no problem. no problem؟ no problem هو ليه ده. يا صاحبي ليه؟ وانا هو ده الامريكان رقبتي وقع كده. انت لازم تقول كده عشان تبقى بتتكلم امريكان. لازم اطلع كده لفوق وانزل واقول لازم no الكلام ده، problem. لازم تقول كده، لازم تقول no problem. صاحبي اتكل بس على الله بعد اذنك. اتكل على الله. طب روح يا يلا صاحبي ماشي.